ايه يا ابني بتعيط ليه؟ بتعيط ليه يا بيبسي؟ ها؟ حد عمل لك حاجه؟ يا جماعه يعيط كده من بدري، في ايه يا ابني يا حبيبي؟ يا ابني يا حبيبي بتعيط ليه؟ ها يا بيبس؟ ها؟ قولي عملت ايه؟ مالك؟ حد زعلك؟ شايفين يا جماعه عمال يعيط، اتاري ما بيعيطش، اتاري عينه وجعاه بقى من ايه؟ انا اقول لكم من البصل. اصل انا ببشر بصل عشان هعمل الكفته، ماشي؟ وده قاعد لي عماله اقول له قوم يا حبيبي من هنا، اعملها في اروح اعملها على السفره يعني. قوم يا حبيبي من هنا، مش عايز يقوم. ادي عينه دلوقتي دمعت اهو. اقعد امسح لك عينك ولا عيني؟ انا كمان بعيط اهو. ها؟ بص مكشر ازاي، يا لهوي يا لهوي على تكشيره امك دي. طب اعمل ايه يعني؟ يعني اخد بعض انا واروح اوضتي ابشر البصل عشان خاطر عيون اهلك عايز تقعد على الرخامه؟ دي اسمها رخامه مطبخ اهو، دي رخامه المطبخ هنا. حتى كل حاجتي اهو عشان اخلص. يعني اعمل ايه دلوقتي؟ بيقول لي انا عيني بتدمع، اشيل البصل من وشي، خدين بالكم. ها؟ امري الى الله، هاخده واروح على السفرة، امري الى الله. يلا متعيطش خلاص، انا ماشي. يلا سلام.